البنات، تلاقيت مع اكبر متكبر تلاقيته في حياتي. هو footballeur مغربي كان معايا صحاباتي ماشي مغربيات و il était à côté، donc قلت ليه يلا، قلت ليه hi، كيخنزر. Mais vraiment سيد il est pas normal. جا عند واحد المغربي قمعو. دابا داخله l'hôtel، شفتو حدا الباب، قلت ليه راه it's not nice، ويقول لي شكون هو ال footballeur زياش اللي كيبان لنا في التلفازه حاجة والواقع n'a rien à voir. كلنا شفنا مؤخرا بزاف ديال الميمات، سواء في تيك توك، انستغرام، فيسبوك ولا هنا في يوتيوب. شفنا ميمات على ما بين داكشي اللي طرا ما بين فاتي جمالي وحكيم زياش. انا نعاود لكم شنو طرا. هي كيقولوا باللي زياش قمع قمعه كبيرة لفاتي جمالي، وماشي هذه هي اول مرة غتقمع فاتي جمالي، بسبب داك البرنامج اللي كانت داز في رمضان، اكيد كلكم عارفينه، اللي كانت مشاركة فيه، وكانوا بزاف ديال الفنانين كيقمعوها، والاكثر واحد اللي كان قمعها بزاف، وصراحة هذيك الحلقة كانت زوينه، الا ما كنتوش تفرجتوا فيها سيروا تفرجوا فيها، الموت ديال الضحك، اللي كان فيها البنج، والبنج قمع بزاف فاتي جمالي في هذيك الحلقه. ومن بعد بقاو الميمات كيديروا عليهم بجوج باللي قمعها، ومهم قال لها بزاف ديال الهضرة الصراحه. donc تما اول واحد يمكن بان لينا انه قمع فاتي جمالي هو البنج، وما غيكونش غير بوحدو، حيت دابا مؤخرا فاتي جمالي حطات واحد story ديالها في الانستغرام ديالها، في ال compte ديالها، باللي كانت في شي مول، وفي هذاك المول هذاك تلاقات بواحد ال footballeur مغربي. في الاول ما قالش السمية ديالو، قالت باللي تلاقات بواحد اللاعب مغربي في داك المول، قالت باللي قالت ليه hi وما جاوبهاش وبقى كيخنزر فيها. قالت باللي شافت حتى شي مغربي اخر مشى لعندو وما بغاش يتصور معاه. قالت هي هادشي après تلاقات هي وياه في اوتيل. كيفاش؟ علاش؟ اينا اوتيل؟ كيفاش تلاقيتي معاه في المول و après في نفس l'hôtel؟ Je sais pas، ما عرفتش كيفاش داكشي. مشات عنده وقالت ليه داكشي اللي درتي ماشي هو هذاك، قالت ليه it's not nice. Après هو قال لها fuck you. هي هادشي اللي كتعاودو. Après هي جاوباتو قالت ليه fuck you too، وصافي سالات هنايا. Après عاد بلي قالت بلي هاد اللعاب هذا هو زياش وصافي. ومن بعد حطات وقالت بلي voilà كانوا معاها des amis ماشي مغاربه، وهادشي خلاها انها تحس بواحد الاحراج، زعما انه متكبر، وبدات كت justifier ليهم. وانا شفت واحد story انها كت justifier لصحابها، كتقول لهم صحاباتها اللي كانوا معاها، قالت لهم ماشي كاع المغاربة دايرين بحال هكا، زعما حنا متواضعين وهادي، وعندي بزاف ديال صحابي فنانين كبارين ولاعبين كبارين وما فيهمش هاد التكبر هادي، يعني ماشي كاملين بحال هكا. الصراحة زعما انا الراي ديالي في هادشي كامل هو ما عرفتش، ممكن هو ما تكونش راشقه ليه، ممكن ما عرفها، ماشي ما حيت انا شفت des vidéos، واحد الفيديو واحد خونا عيط ليه، قال لي حكيم، قال لي واش ب l'anglais، قال لي can you take with me picture، ومن بعد هو بقى كيشوف فيه، mais après فاش قال لي ديما مغرب مشى لعندو وتصور معاه. Donc voilà، يمكن ما راشقاش ليه، ما بغاش، ما عرفتش. انا كنفهم اولا كنتفهم surtout الناس اللي هما مشاهير وهادي، يعني راه ماشي راه كتشوف نتا غير من راسك، ماشي ديما كتكون راشقه ليك، ماشي ديما كتكون فرحان، ماشي ديما كتكون، donc الله يكون في حسن العوان. يمكن في هذيك اللحظة هذيك ما ال mood ديالو ما كانش هو هذاك، donc عادي، خاصنا زعما نعطيو الاعذار للناس وصافي. المهم هذه هي la vidéo، الا عجبتكم ما تنساوش تخليو ليا commentaire و j'aime وديروا ليا abonner باش تدعموني، وشكرا وبسلامه عليكم.